السلام عليكم la famille، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير، والله يسر اموركم، ونتمنى كلشي يكون بخير واموركم غادا وكتقاد. مرحبا بكم في فيديو جديد مع طوموبيل جديده. فهاد la vidéo هذا اللي غنشوف فيه واحد الطوموبيله عند في la maison هيونداي، غادي نشوفوا الاكسنت. وفي اي فيديو كما ديما كنحاول نعطيكم ال maximum ديال المعلومات وب les détails داكشي، واخا داكشي على قد الحال. انت من جهتك ما تنساش دينا like، subscribe، وخلينا commentaire، ويلا نبداو على بركة الله. نبداو بالقدامي ديال الطوموبيل. عندك les feux اللور القدام كيجيو LED، les feux de jour تا هما LED. هاد الجناب ديال الطوموبيل كيجيو الضواو ديال الضبابه. وشوف معايا هاد ال calandre غادا اللي كبير باش كيبرد الموتور، كيدخل البرد الموتور. او عندك لتحت واحد ال pare-chocs صغير اللي تا هو باش كيدخل البرد الموتور، كيجيو فيه الرادارات هادوك. وواحد الباكيط كتجيب الكروم اللي عطات واحد ال design زوين، واحد la touche زوينة صراحة الله. الطوموبيله راه شبعانه كروم، وهذه هي العامره ديالها، بمعنى هذه هي المطرطقه. jantes 16 pouces وعندك اختيار فيهم les rétros rabattables électriques clignotants. البوانيات كيجيو تا هما كروم. الساروج غير كتقرب الطوموبيله كتحل، وال démarrage بال bouton. وشوف معايا الطوموبيله من هاد الجهة هادي، الطوموبيله راه ما شاء الله. وهاد اللون فيها اللي هاد اللون للعلم انه ما كيبانش فيه التشراط، هاد الابيض ولا كما كنقولوا ابيض كريم ما كيبانش فيه التشراط، كيجيو دايرين وكيعطيو واحد المنظر 3D في الطوموبيل كما غتلاحظوا في الفيديو. عندك caméra de recul كتجي فوق من البلاكه، الرادارات pare-chocs لتحت، ال diviseur اللي كيجيو فيه واحد les lignes بال chrome كما كتلاحظوا، وال pot راه تحت من ال pare-chocs. هذه من زمان هما بداو كيديروها هيونداي، وتا داسيا مؤخرا بدات كديرها، ال pot كيخبيو تحت من ال pare-chocs. ودابا نشوفوا اهم حاجة اللي هي ال moteur وال consommation. بالنسبة للموتور عندك موتور 1.5 اترو، BVA 6. الناس اللي كيسولوا على شنو هي BVA 6، هي boîte à vitesses automatique 6 ديال les rapports. الموتور كي développer 115 ديال الخيل، ديازل، الاكسن ما فيهاش l'essence، كاين غير الديازل، 4 سيلندر. بالنسبة للوراق ديال الضريبة عندك 6 ديال الخيل وراق صغار، boîte à vitesses 6 ديال les rapports قلت لكم. ال vitesse max ديال الموتور اللي هو 186 وكيدير من 0 ل 100 في 9.4 secondes. اما بالنسبة لل consommation باش ما نطولش عليكم، ال consommation راه تهلا في الطوموبيل غتهلا فيك. الا كنتي غير ركب وزيد ما كتقلب لا filtrettes لا vidange في الوقت، راه الطوموبيله راه غتوصل لواحد الوقيته وغادي تعيا. بالنسبة لل consommation في الاكسنت عندك réservoir 45 لتر اللي كتهز، في المدينة كدير 6.9 لكل 100 كيلومتر، في l'autoroute 4.5 لكل 100 كيلومتر، و mixte عندك 5.3 لكل 100 كيلومتر. بالنسبة لداخل عندك الباب كيجيو بوانيات بالكروم، ستان والحلان ديال les vitres ب4 باش كتقاد les rétros وباش كتسد الطوموبيل. وبالنسبة للكوسانات، كوسانات كيجيو tissu وكيجيو مرتاحين. جوج ديال الحوايج ديما كنقارنوهم في اي طوموبيل اللي هو الراحة والاتساع، 10 على 10. طوموبيله مريحه واتساع، كاين اتساع في الطوموبيل لا من ناحية اللور لا من ناحية القدام، والكوسانات مرتاحين فيهم، يعني تقدر تسافر فيهم مخير. عندك طوموبيله كيجي فيها compteur digital، كتحكم فيه من ال volant، volant multifonction، régulateur de vitesse، تزيد وتنقص في الصوت، تجاوب في التليفون، commande vocale، طوموبيله فيها commande vocale. وال volant كتجي بال cuir كما كتشوفوا، كتجي finition تاهي بالكروم. عندك démarrage بال bouton كما قلت لكم، وكتقرب الطوموبيله كتحل. عندك écran كتجي adaptatif مع Apple CarPlay و Android Auto، la clim manuelle. لتحت هنايا عندك واحد ال port ديال USB cigarette، واحد l'espace دير فيه الصرف ولا تحط فيه التليفون. boîte à vitesses automatique 6 ديال les rapports، frein à main manuel ماشي électrique كما كتلاحظوا، وحده واحد deux ports ديال ال gobelet. بالنسبة لل accoudoir كتجي accoudoir central كما كتلاحظوا كبيرة، شي دير فيها اللي بغيتي، وكتجي finition بال cuir كما كتلاحظوا. هذه هي ال finition ديال هيونداي اكسن في la maison. ما تنساش تخلي لي الراي ديالك عليها في commentaire من الداخل كيفاش جاتك الطوموبيل. بالنسبة l'espace de rangement عندك في الجناب ديال البيبان، وعندك ال boîte à gants هي كبيرة دير فيها اللي بغيتي. بالنسبة للسقف ديال الطوموبيل، السقف كيجي فيه toit ouvrant ماشي panoramique، وكيجيو بولاج كما كتلاحظوا بحال les générations اللي فاتوا. الفيزيالات كذلك حتى هما ما تبدل فيهم والو. ال toit كيجي فيه الكاش. وهو التحتاني، او كيجي الفوقاني باش كتسدو بال bouton حتى هوايا. بالنسبة للور ديال الطوموبيل، راه كما قلت لكم في البداية ديال الفيديو، الطوموبيل 10 على 10. عندك اتساع، متسعه الطوموبيل، والراحة حتى هي 10 على 10. المترو 80 وبقى ليا l'espace وجلست مرتاح في الكوسانات، الكوسانات مريحين. اللور كيجي واحد ال port ديال l'USB بالنسبة للناس اللي اللور يشارجيو التليفون. كيجي فيهم Isofix على حساب الكرسي ديال الدراري الصغار. والطوموبيله راه ما فيهاش ديك حبس كرف، كوسانات مريحين، اتساع كاين، وكيبقاو شي حوايج كيجيو en option في الطوموبيل. بغيتيهم انت تزيدهم في الطوموبيل، كتزيد فلوس باش تزيدهم، كما راكم عارفين، زيد المزيد. الثمن ديال هادي هي العامره ديالها Skyactiv PVA، الموتور ديالها كي développer 115 ديال الخيل، 1.5 اترو. الثمن ديالها في la maison هو 24 مليون و40 الف ريال. و les versions الاخرين غادي نخليهم لكم في ال commentaire هو الاول، غادي نخليكم الثمن ديالهم و les versions اللي كاينين، boîte à vitesses automatique وال manuelle. هنا نساليو الفيديو ديالنا، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.